بحر البلطيق بين السويد وفنلندا. في صيف عام 2011 كان فريق أوشن إكس والذي يقوم بالغوص بحثاً عن الكنوز الغارقة بالقرب من شواطئ البلدان الأوروبية يقوم بإحدى رحلاته الاستكشافية عندما فوجئ بجسم غريب يقبع تحت الماء أثار دهشة كل أعضاء الفريق وسيثير دهشتك أيضاً. كان الجسم عبارة عن تكوين حجري دائري بقطر 200 قدم يتضمن تفاصيل وسمات غير اعتيادية شبيهة بالمنحدرات والسلالم وبعض الهياكل التي لا تنتجها الطبيعة عادة في قاع البحار. هل هذا الجسم الغامض من صنع الطبيعة أم هو من صنع البشر أم من قوة خارجية؟ يعتقد الكثيرون أن هذا الجسم هو أثر من صنع الإنسان يكشف تاريخ حضارة غامضة لم نسمع عنها من قبل، بينما اعتقد آخرون أنه جسم فضائي جاء من خارج كوكب الأرض. فيما تمثلت أغرب الاعتقادات في القول بأنه بوابة للانتقال إلى عالم آخر. خرج رئيس الفريق بيتر ليندبرغ في لقاء تلفزيوني ليؤكد للعلن بأن هذا الجسم احتوى بالفعل على تشكيلات من السلالم الغريبة التي يصعب أن تكون من صنع الطبيعة، وإذا كان الجسم حقاً من صنع الإنسان فلا بد أنه صنع قبل عشرات الآلاف من السنين، أي قبل العصر الجليدي، حتى ينتقل ويستقر في قاع المحيط بهذا الشكل. ليندبرغ لم يستبعد أن يكون هذا الجسم دليلاً على وجود قارة أطلنطس الأسطورية التي طالما تحدثت عنها الأساطير القديمة، معتبراً أنه إذا صح هذا الاعتقاد فسوف يكون أحد أهم الاكتشافات في التاريخ الحديث. ولكن ما رأي العلماء في كل هذا؟ علماء الآثار البحرية يرون أن الجسم الغريب ما هو إلا تكوين جيولوجي طبيعي، مشيرين في الوقت نفسه إلى أنه غريب في الشكل ومثير للدهشة، وهو ما دفع فريق أوشن إكس لإجراء رحلة أخرى بهدف الحصول على صور أكثر وضوحاً، إلا أن أمراً غريباً منعهم من ذلك، فلم يتمكنوا من التقاط أي صور جديدة. أعضاء الفريق قالوا إن الأجهزة الكهربائية والهواتف المرتبطة بالأقمار الصناعية التي كانوا يستخدمونها توقفت فجأة عن العمل فور الدخول إلى نطاق هذا الجسم، وظلت متوقفة إلى أن خرجوا من منطقة تأثير الجسم، زاعمين أنهم رأوا أثراً طويلاً يمتد إلى الجسم، ومرجحين أنه حصل عند سقوط الجسم من مكان ما. استطاع الفريق التقاط عينات حجرية من ذلك الجسم الغامض، وأعطوها لاحقاً إلى بعض علماء الجيولوجيا لفحصها، ليخرج العلماء بنتيجة مفادها أن العينات تضمنت أحجاراً من الجرانيت والحجر الرملي وقطعة واحدة من الصخور البازلتية البركانية، وبناء على التركيب الكيميائي للعينات فهي لا تشبه الصخور الشائعة في مثل هذا الموقع من البحر. وما بين هذا وذاك
يظل شذوذ بحر البلطيق قابعا تحت المياه في هدوء وسكينة، منتظرا من يأتي ليفك ألغازه ويكشف حقيقته.